السلام عليكم ورحمة الله. المتتبعين الغاليين، نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي أحسن الأحوال. يلقاكم الفيديو إن شاء الله بالصحة والسلامة يا ربي. كيف كتشوفوا اليوم إن شاء الله جبنا لكم موديلات البنات جداد ديال السيكان أو الحقائب بالصنيدلات وبالصبيبطات، موديلات جديدة الله درجة في السوق ديال 2024. قلنا نتشاركوا معكم ان شاء الله الموديلات هكا، اللي بغات تختار شي صوياك هكا بمناسبة الحفلات، مناسبات الاعراس. بالنسبة للعرايس حتى هما جبنا لهم ستيلات زوينين في الحقائب مع الصنيدلات ديالهم بالاشكال والالوان اللي نتوما باغيين. وهاد الموديلات البنات كي قلت لكم راه الله دارجين في السوق ديال 2024، موديلات جديدة. شوفوا هاد الحمر البنات شحال زويون بالصنيدله ديالو، الالوان اللي بغيتوهم، كاين الابيض، كاين اي شي بحال هذا الابيض هذا. العريسات هكا اللي بغاو يشرو الصنيدله مع السويك ديالها كيف كتبان، والكحل حتى هو يا سلام. المهم موديلات اللي هي زوينة. نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والى عجبكم البنات الله يجازيكم بخير، ما تبخلوش عليا بواحد ال like، ما فيها باس وانتي كتفرجي تضغطي على ديك الزر تاع ال like، ومرحبا بكم. واللي ما متابوناش يتابونا ان شاء الله باش يوصلوا كل جديد. ايوا مع فيديو مقبل ان شاء الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. الى اللقاء.